الوداد البيضاوي يقدر يفوز بكأس العالم. وعلاش؟ حيتاش تعلمنا من وليد الركراكي راس لافوكا ان لا شيء مستحيل. فريق الوداد البيضاوي هو فريق كبير والجمهور ديالو اكبر، حيت ماشي كازا بوحده اللي عتشجع الوداد، راه المغرب كامل عيساند الوداد في كاس العالم. والفرق اللي عاد لعب كاس العالم للانديه: فلامينغو بطل امريكا الجنوبيه، والهلال بطل اسيا، وريال مدريد بطل اوروبا، والاهلي وصيف البطل افريقيا، حيت المغرب هي اللي عاد نظم كاس العالم، وسياتل ساوندرز بطل امريكا الشماليه، واوكلاند سيتي بطل استراليا، والوداد بطل افريقيا. ودادي ودادي لك قلبي وفؤادي، ودادي ودادي وداد الامه. انا عارف دراري والدريات ديال كازا ما يعجبهمش الحال. لا خويا، خاصو يعجبك الحال، حيتاش الوداد عاد مثل المغرب في كاس العالم، وخاصك تشجع وتساند بلادك حتى اخر نفس. واصلا اربعة اللاعبين ديال الوداد كانوا في المنتخب الوطني وقدموا مونديال في المستوى، بحال يحيى زبران والحارس.